الخير الشيرات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير في صحة جيدة يا رب. انا راني غاية والحمد لله يا ربي. اليوم بديت معكم الروتين من الفطور. شوفوا، درت la soupe كما راكم تشوفوا، وهنايا راني غسلت هذه الفلفله تاعي وغادي نديرها في الكوشة. مانيش كاع نشويها هكا في الطاجين ولا نديرها في الكوشة تنشوى غاية الشيرات، بلا عليا الطاجين وكاع. دوكا ندخلها الكوشة. هنايا راني نفيض في تليتلي، غادي ندير سلطة تاع تليتلي معاها. دروك غادي نلقي اللوبيا خضراء هذه نكونجليها، نهار نسحقها نجبدها. voilà فطورنا شيرات. la soupe هذه راهي في القناة، تجي شابه وغير بالخضره كاع، الخضرة كاع اللي تكون عندك ديريها فيها. انا بعدك ولادي ياكلوها، تعجبني كي نديرها، منها ياكلوا فيتامينات الخضرة ومنها راكم عارفين. هذه هي، هاي السلطة تاع تليتلي، هذه déjà مشاركتها معكم. درت ال pâté، بيض فايت، الزيتون، ال thon ولا ال maïs، والحمد لله يا ربي. هذا هو كان فطورنا اليوم. اي سمحوا لي الشيرات لا شهيتكم، ان شاء الله شهيتكم في الجنة. هي من بعد نولي معكم الشيرات. وهنا الشيرات ما شاركت معكم والو من الفطور، راهي 7:05. المقيله فوتناها مع السيتيرنات، راني ناشفة الشيرات من الماء، مع ما كنتش هنا ما عمرتش كاع. المهم السيتيرنات راهم خاويين، غسلناهم انا والزوج كاع تعاوننا، امين مريم كاع تعاوننا. خاصني ندير الحوش، نقارع السباله normalement اليوم يطلقها، نقارع يطلقها وندير الحوش. وهنا راني ندير في الحشا، عباكم ما عنديش كاع الماء، ما عارفه كاع عاد نغسل هاد الماعن. المهم راني ندير في المحمر راكم تشوفوا محمر، déjà راني مشاركاته معاكم، دوك نديره ونولي معاكم. هنايا كنت تعشينا وكملنا، كانوا عندي ضياف، ما شاركتش معاكم. تعشينا هنا في الحوش، ما نجمش نصور. شوفوا مور العشاء جاو، حشمت باش نصور، ما نكذبش عليكم. حطيت تعشينا راحوا. ايوا هنا راني انا ندير في الحوش، مريم هاي تغسل في الماعين تاع الحشا. راكم تشوفوا، زقيت الغرس، درنا الحوش، عمرت كاع الماء ودرت الماشينه تاني القش كما راكم تشوفوا. هذه هي، قلت لكم la soupe جات شابه. même اللي كان عندي الضيف، كانوا عندي زوج، اللي كان عندي عجباته، قال لي ني في شحال ما كلتش ال soupe كيما هكا. المهم هنا كما راكم تشوفوا راني نسقي، انا كي نشوف الماء ça y est القش كاع اللي يكون قدامي نجبده، تبالي على نسقي الغرز، تبالي على كل شيء. المهم هنا راهي 12 تاع الليل الشيرات، راكم تشوفوا فيا هكا ناشطة ونغسل في القش ومنا، راهي 12 تاع الليل هنايا. ايوا وهنا كما راكم تشوفوا ça y est الحوش باقي لي غير هنا، كنت زقيت كاع الغرس. ايوا وغادي ندير الحوش. عندكم ماري وراه طالع عندكم، ما يبغيش الماء هنا راه هارب، واني باغي ندوش له غدوه ان شاء الله ندوش له، ما يبغيش كاع الماء. تعرفوا كي ندوش له ما يبغيش. وهنا enfin كنت كملت، بصح الماشينه مازال راهي تغسل. نشرت غسله الاولى كما راكم تشوفوا، والغسله الزوج راهي تنغسل. دوك غادي ما نكذبش عليكم عييت، راهي هنا 1 تاع الصباح، غادي نروح نرقد على 3 ولا كي نفطن نعاود نروح نقلع داك القش وندير الغسله الثالثة. مع قلت لكم ما كنتش هنا، والقش كي جيت بدلت كاع les draps، وكانوا كاين قش تاع الزوج وكاع راكم عارفين. امالا دروك ça y est، دروك غادي نروح نرقد شوية مع نقيت ال débarras وكاع. هيا هنا نتمنى الفيديو تاع اليوم عجبكم، غادي نخليكم مع الوصفة تاع جنجلانيه، هيا فرجه ممتعة. دروك غادي نشارك معكم وصفه تاع الجنجلانيه. انا الجنجلانيه اش ندير؟ شوفوا غادي ندير كاع رطل دهال sole، بصح كاع هكا نبغي نوزنه، خاطش des fois على بالكم ما تكونش كاينه كاع رطل. شحال من خطره كي نديرها في الميزان هكا نلقى اقل من رطل، و des fois نلقى كثر، كل خطره وكيش. ونزيد 4 مغارف سكر glacé. انا في رطل ندير 4، 1، 8، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 8 مغارف سكر glacé في رطل دهان. دوك نخلط هادو غاية ونعاود نولي. دروك نزيد 4 حبات بيض. وي. مريم، 3، 4. ندير 2 مغارف تاع la vanille، 2 مغارف صغار معمرين الشيرات. وما ننسوش القرصه تاع الملح. ونخلطو. دروك غادي نزيد 8 مغارف تاع لحظة الشيرات. لحظة تعطيها بنه شابه. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8. في رطل دهان 8 مغارف تاع لحظة. ونزيد 8 مغارف تاع مايزينا نغربلها انا كيما والفتوني. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8. ونخلط هادو. هنا غادي ندير فرينه ونبدا نلم. ما شوفوا الكاطو تاع السيليكون ما يلقش تيبسوه بزاف الشيرات، هادي normalement راكم عارفينها. الكاطو تاع السيليكون خلوه شوية طيب، فهمتوا؟ هذه هي. ندير مغرف ونص. فرينه انا déjà مغربلتها الشيرات، دروك غادي نلمها ونولي معاكم. هاي العجينة تاعي صاي لميتها، ما خليتها، شوفوا طرية ما تتلاصقش في اليد بصح طرية. دوك نوجد صوالحي ونبدا. هنا شيرات وجدت الجنجلان الابيض كما راكم تشوفوا، les moules تاعي تاع السيليكون غادي ندير فيهم. وجدت ال plat تاعي. الميزان انا غادي نوزن الحبة نديرها 30 غرام، هذه فيها 33 هكا 30، راكم تشوفوا 30. شندير نكورها هكا، نرمدها direct في الجنجلان هكا، ونديرها في ال moule تاع السيليكون هكا. هذه هي الطريقة تاعي. شفتوا الشيرات؟ غادي نشوفوا 30 بانت لي شوية كبيرة، غادي نسير 25 ونقول لكم. نسير 25 ونقول لكم. شوفوا الشيرات غادي ندير 25 صاي، هذا غادي نعاودها 25 كاع. 25 غرام ندير، ونرمدها هكا في الجنجلان ونديرها هنا. دوك نكمل هذا نوري لكم اش غادي ندير. ها والو دروك درتهم هكا. دوك شندير في ال plat، دوك نوريكم كي ندير لهم في ال plat. نجيب ال plat تاعي نفرش عليه ورق الطهي، ها والو نقلبهم هنايا. ندخلهم للكوشه على 180 درجه. هذه هي الطريقة تاعي. هي من بعد كي يطيب كاع نعاود نولي معاكم. وهنا كما راكم تشوفوا كان طاب، ودرته في les caissettes، درت له الفينة وهذا كل caissette تاع دونتيل. هنا كنت وزنته كاع باش تديه نوزنه للاخت. هذه قالت لي ديري 70 حبه. نتمنى الوصفة تاع اليوم عجبتكم. الا عجبتكم ما تنسوش ديروا j'aime و abonnez و partage باش تزيدوا تشجعوني ونزيد نشارك معكم وصفات واحد اخرين. ايا مع السلامة في فيديو جديد ان شاء الله.